اليوم رح خليك شخص عنده مشكلة بالاستمرارية بكمل يومين 4 6 وبيوقف إلى شخص عنده الاستمرارية مثل شربة المي. الأمر بيطلب منك فقط 20 يوم. راح أحكي لك التكنيكات اللي ممكن إنك تعملها، العقبات اللي ممكن إنك تواجهك، وشو الأسلحة اللي ممكن إنك تخليها معك بهي ال 20 يوم. نهائيا ما راح صعبها عليك، راح أخلي هي ال 20 يوم من أسهل الأمور اللي ممكن تمر عليك، وبعد ال 20 يوم راح تكون شخص عندك الاستمرارية ولا أسهل من هيك. أنا بقالي أكثر من سنة ونص بسوف. 26/4 بدأت أنضبط، عانيت كثير من موضوع الاستمرارية، واليوم بنهي ال 20 يوم وبقول لك كل الأمور يلي ساعدتني، التكنيكات. وكمان بدي أحكي لك في عقبات رح تواجهك، يعني نحن في موضوع بناء العادة يلي قال لك 21 يوم، يلي قال لك 66، بغض النظر هو حدد لك الأيام، لكن هل قال لك شو المشاكل اللي ممكن تواجهك؟ هل أعطاك أسلحة خلال هاي الأيام إنك فعلا تنهيها؟ بهذا الفيديو راح تاخذ كل هذا الكلام. اول شيء بقول لك انه ليش 20 يوم، بغض النظر عن انه موضوع العلم فعلا قال لك 21 يوم. بحكي لك على نفسي، يعني كنت افكر 1000 مره حتى ابدا اني اكتب سكريبت. اليوم فقت الصبح بكل سهوله بدات اني اكتب. امبارح بكل سهوله بدون اي تفكير جهزت انه اليوم بدي اعمل او اصور فيديوهين. انت فيك تصل لدرجه انه خلص انت ما عاد تفكر، وهذا الاشي المطلوب. بغض النظر عن فكره اليوم، ممكن شخص ثاني ياخذ 15، ممكن شخص ياخذ 25، لكن انت شوف اي امر صرت تعمله بكل سهوله كم يوم اخذ منك. لهيك اول شيء راح ابدا لك بالتكنيكات، انك تختار بدء وانهاء بوقت ثابت. ليش بدء وانهاء بوقت ثابت؟ لانه هذا الاشي بيحافظ على الالتزام. انك قدرت انك تلتزم بوقت ثابت فبالتالي الاستمراريه راح تكون سهله. اعطيك مثال على الوقت الثابت. انا اول اسبوع من اني بدات اني بدي اخلص من التسويف او اني اقلل منه، حددت الصبح من 4 لل7 الصبح 3 ساعات. اول ما تفيق من النوم خلص التزام من 4 لل7، انتهى. انا هي الساعات واعمل بقيه اليوم يلي بدك اياه. ممكن تكون ساعتين، ممكن تكون ساعه، لكن انا بالنسبه لي الاهم انه يكون في وقت ثابت باليوم. ممكن يكون انه بعد شغلك، انا بعد شغلي من ال5 لل7، فاذا عليك تحدد وقت من ال5 لل7، وعليك انه هذا الوقت يكون قبله انك تكون عامل شيء معين. عامل شيء معين مثلا قبله انك تكون راجع من شغلك، او انك راجع من جامعتك، او انه اذا انت من الاشخاص المسائيين انه بعد ما صليت العشاء خلاص انت عليك من 9 لل11 انك بهذا الوقت انك تقعد وانك تستمر. عقليه انك تثبت موعد معين، هذا الشيء راح يحافظ على الالتزام، وراح يخلي الالتزام سهل. لكن مو دائما الالتزام بيكون سهل. الالتزام بيكون سهل لما انك تكون حاطط عدد ساعات قليله. فانت كيف ممكن شخص يعني بقاله اشهر ما بيستمر وفورا بدك انك تبدا من اول يوم انك تعمل 10 ساعات؟ لا، نحن علينا بال20 يوم اننا نخليها من ابسط ما يكون. من ابسط ما يكون انك تعمل ساعتين باليوم كافيات. لانه تذكر انه نحن فقط عم نبني فكره العادي، فكره العضله. نحن حاليا بدنا ننميها لتصل بالنهايه قويه فيها تشيل الاثقال اللي بدها اياها بدون اي تفكير. التكنيك الثاني اللي ممكن انك تعمله اقل القليل. انت هون ممكن تقول لي انه ليش انا اعمل اقل القليل؟ انا فيني اعمل اكثر، انا فيني اني باليوم انجز 10 ساعات، فيني باليوم انجز 15، انا عندي وقت كثير. نعم، بس ارجع لسنواتك الماضيه، الفترات اللي انت حاولت انك تنجز فيها 15 ساعه، هل انك استمريت 20 يوم؟ ما بعتقد. ان فعلا استمريت فكان بها خير. لكن اقل القليل بدي اربطه بفكره تحديد وقت معين باليوم. انت رح تجيك ايام، وهذا الطبيعي وهذا الاصل، انه انت اليوم ما لك خلق انك تبلش. يعني لنفترض انه انت حددت خلص التزمت اعمل كل يوم ساعتين باليوم، تمام. انت عم تتعلم مثلا كتابة المحتوى، فعلا حطيت ساعتين، اجاك يوم خليني اوقف. لا ابدا، حدد وقت قصير، ربع ساعة. وانا بعرف انه ربع ساعة مدة طويلة، لكن فيك تحدد انه 5 دقائق، انا بس 5 دقائق بدي اكتب المحتوى. وان ما قدرت تبدأ في فكرة ال5 دقائق وما تتقبلها وما ساعدتك انك تبدأ بكل سهولة، انه انت مثلا انك تكتب محتوى على اللابتوب، بس افتح شاشة اللابتوب وشغل البرنامج واقعد جنبه، كافي. ان فعلا بدأت انك تكتب وتنجز كان جدا ممتاز. ان فعلا ما انجزت وضليت هيك فاتح اللابتوب قدامك 5 دقائق، كمان كافي. لانه انت هنا عقلك لساته موجود في فكرة الهدف اللي انت عم تسعى له، لساته موجود في فكرة الاستمرارية اليومية. واقول لك شغله، ان قلت انه انا بس بدي اعمل 5 دقائق وخليت الشاشه مفتوحه، انت فعليا رح تنجز 5 دقائق. واقول لك الشغله الاحلى، انه انت ما رح تنجز 5 دقائق، انت رح تنجز ساعه
ساعتين. هنا بتبين معنا انه المشكلة بس بتكون بالبدء. الفكرة الثالثة انه تبدأ صغير. هذا الموضوع كثير مهم. اعتقد من اكثر الامور اللي الاشخاص بتخليها انها ترجع لورا وتوقف، خلص انا ما عاد بدي اعمل، انها بتبدأ فورا كبيرة. تستغل رياح الهمم اللي بيجيها في لحظة من اللحظات، لحظة الحماس او لحظة التخطيط الليلي، ما ان يجي الصبح وكله بيتوخر. لا يمكن انك تبدأ كبير، تنجز ساعات كثيرة وانت سابقا شخص كان بينجز باليوم 0 دقيقة. هذا لا يمكن. وإن أمكن رح يمكن إمتى؟ بعد ال20 يوم، بعد ما تبني فعلا الاستمرارية. لأنه نحن في فترة ما أنا محتاجين إننا ننجز كميات كبيرة، نحن في فترة بناء عادي. كل فترة هي لها وضعها الخاص. فترة ال20 يوم هي بناء العادة، بعدها فيك تشد بالهمة العالية، فيك تترك أقل قليل. العقبات اللي ممكن تواجهك أول يوم أول يومين رح تركز أنت كثير بالمخرجات. عندك قناة يوتيوب رح تقول إنه أنا اليوم بدي منتج الفيديو يلي أنا صورته امبارح. مونتاج الفيديو هو مخرج، وأنت كنت حاطط بالك إنك تعمل ساعتين باليوم. الساعتين باليوم لمونتاجك الفيديو هن غير كافيين، فرح تحتاج ممكن 4 وممكن 6. فكرة إن المخرجات هي بتجي تلقائيا، ما فيك إنك تركز على المخرجات قبل ما تركز على الساعات. يعني أوكي أنت بدك تمنتج، حط ساعتين باليوم منتج فيها، خلي يخلص المونتاج بيومين أو ب3. بعد ما تركز على فكرة الساعات، بالنسبة لي أخذت 7 أيام فكرة الاهتمام بالساعات. بعدين صرت أنا تلقائيا إنه لا، الساعات موضوع بسيط، خلينا نركز على المخرجات. وفعلا ما قدرت أركز على المخرجات قبل ما أركز على الساعات. في فترة التركيز على الساعات كان انضباط ساعات معين، ابدأ وانهي، ما كان فيها مخرجات. لكن بعدها صار في مخرجات. ثاني عقبة ممكن تواجهك رغبة الهمة العالية. يعني هي همة موجودة عندك وهي عالية، خذ الموضوع مثل السلم. آخر درجة بالسلم هي الهمة العالية، لكن هل ممكن انك تصل للدرجة ال10 اذا ما عملت بالدرجة الاولى؟ واحكي لك شغلة مهمة، انه الهمة العالية هي تحصيل حاصل، هي بتجي تلقائيا، هي بتجي من انك تعمل ابسط الامور. بعدين رح توصل لدرجة انه لا انا عم اسعى باليوم ساعة، ليش ساعة؟ خليها ساعتين، خليها 4، خليها 6، والى ان تصل للهمة العالية. واقصد الهمة العالية هي مو نية بتجي منك، وان اجت النية منك انت رح تستمر بالهمة العالية يومين وما ثم تسقط على الارض، ونصير بدنا اشخاص انهم ينقذوك، لانه رح تصير تفكر انه انا شخص ما بستمر وانا شخص سيء. نعم ما بتستمر لانك سعيت للهمة العالية، بنفس الوقت انك ما انك بادئ بالهمة الدنية. الهمة العالية ان اجت لحالها كان فيها خير والحمد لله، ان ما اجت لحالها كان لابد من انه يبدا الواحد بالهمة الدنية. وذكر مرة ثانية انه نحن فترة بناء العادة، بناء العادة بدها همة دنية. العقبة الثالثة اللي ممكن تواجهك النظر للنتائج. يعني مثلا انت قلت بهال20 يوم انا بدي اعمل محتوى يوتيوب كل يوم حط ساعتين هيك، بعد ال20 يوم ممكن اكون اخرج 3 فيديوهات. اخرجت اول فيديو، اخرجت الثاني، 0 مشاهدات. او انت عم تتعلم مهارة، الاسبوع الاول الاسبوع الثاني انت يمكن لسه ابسط الامور ما انك بتعلمها، لكن هذا الاشي جدا طبيعي، هذا الاشي جدا طبيعي، هذا الاشي جدا طبيعي، لازم تتقبله. لانه نحن في فترة بناء العادة، لا يمكن انك تنظر للمخرجات في فترة ال20 يوم فترة بناء العادة، لأنه هي شو اسمها؟ فترة بناء عادة انتهى. عدم النظر للنتائج، وإنما الاهتمام بالرحلة، الاهتمام بالسير. نعم فكر بالنتائج بعد 20 يوم إن حبيت تفكر، لكن بال20 يوم تفكير بالنتائج خط أحمر. هي قواعد، وأنا اليوم عم أحكي لك أمور عملية إنك تعملها. حاليا بيجيك للأسلحة يلي ممكن تكون معك. الأول الترويح. نعم أنت سمعت كثير عنه. الترويح بكل بساطة هو الطاقة اللي ممكن أنت تاخذها إنك ترجع ثاني يوم إنك تستمر. شخص بقاله ممكن سنة سنتين بيسوف، وهو كل ما يحاول إنه يستمر يومين 4 6 بيوقف. فكان لابد من هنا من أمور مساعدة في خلال يومه. الترويح ممكن أقول لك إنه قعدتك مع أهلك، قعدتك مع رفقاتك، إنك تطلع تتمشى. لاحظ لما قلت لك أهلك ورفقاتك قلت لك قعدة وليس اتصال، تكون موجود معهم جسديا وفكريا كمان. هذا نوع من أنواع الترويح. خلص أنت قعدت مع أهلك أو قعدت مع رفقاتك، قعدة حلوة، شربتوا أكلتوا، هذا الإشي بيعطيك نوع هيك من الراحة، أنت تحسبه كنوع من الترويح لنفسك، إنه يساعدك إنك ثاني يوم ترجع تبدأ. النوع الثاني من الأسلحة هو المكافأة. الترويح كان مع الأشخاص الآخرين، المكافأة هي ممكن تكون ذاتية لك. يعني من أشهر أنواع المكافأة انك تشتري اشياء لك، ممكن تكون قطعة لبس. كل شخص هو مختلف عن الشخص الثاني. يعني بالنسبة لي من احلى انواع المكافأة اني اقعد هيك افتح يوتيوب
واتابع محتوى. هاي الفكره انا بحبها. خلص هيك مثلا اخر اليوم تعطيني نوع من الراحه، هاي المكافاه فيني ابدا ثاني يوم. انا لما اعطي لنفسي مكافاه انا بعطي مو بس راحه من تعب اليوم، لا ابدا، بعطي طاقه لثاني يوم. بالتالي ثاني يوم راح يكون البدء سهل. وكثير مهم موضوع المكافاه والترويح في فتره بناء العاده، لانه انت لا يمكن انك تستمر يومين واربعه وسته وانت مركز على انك بس هيك انك شغلك وانجازك الشخصي وبناء عاده الاستمراريه. لابد من انه الترويح والمكافاه. والسلاح الثالث توثيق الرحله. انا عندي هذا الدفتر بعمل فيه بعض التوثيقات. كل رحله معينه بحياتي بوثقها. كان عندي على اللابتوب ملف وورد وثقت فيه رحله اول 20 يوم، ايمتى بدات، ايمتى نهيت، شو اللي ساعدني، شو الاخطاء اللي عملتها. توثيق الرحله انت كل 3-4 ايام ترجع للامور يلي كتبتها. يعني مثلا فيك تقول انه انا اليوم فعلا بدات من 5 ل7، ثاني يوم لا انا بدات من 5 لل5:30. كانت مشاري جدا سيئه. سمعت اخبار عن النت. انت لما ترجع بعد 3-4 ايام ترجع تقرا بتشوف انه لا انا كنت تابع اخبار، فهذا الشيء كان سيء لي، هذا الشيء خلاني اني اوقف. والتوثيق تختلف انواعه، ممكن يكون مع شخص ثاني احد اصدقائك، وهي الشغله حلوه خصوصا اذا انتم اثنيناتكم عم تبنوا عاده الاستمراريه. كل واحد يوثق بس ما يوثق لحاله. يعني انت احمد ورفيقك محمد، احمد بصير يبعث لمحمد انه كيف كان يومه وشو العقبات اللي واجهته وشو الامور اللي ساعدته، والعكس صحيح. النوع الثالث من امور التوثيق انك تعمل محتوى، سواء كان فيديوهات يوتيوب طويله بتشارك رحلتك مع الاستمراريه، او سواء كانت شورتس بتنزلها على اليوتيوب بتقول انه اليوم الاول للاستمراريه الي بعد ما سوفت سنه، بعد ما خلصت التكنيكات والعقبات والاسلحه. حاليا بحب اقول لك ماذا بعد ال20 يوم. انا اليوم انهيت ال20 يوم، او اليوم باليوم ال21 شو صار. سابقا في الايام الماضيه كانت المكافاه اللي كنت افضلها اني اتابع محتوى يوتيوب، وان كنت اتابع باليوم 3 ساعات. حاليا صارت المكافاه بالنسبه لي ما أنا المهمه. بعد ما انهيت ال20 يوم صارت اني ممكن اتابع باليوم بيوتيوب ساعه، لانه خلص انبنت الاستمراريه. شغله ثانيه مهمه، البدء سابقا كان صعب، كان في نوع من شعور المقاومه، كان في نوع من التأجيل، خليني أبدأ بعد ساعة، بعد ساعتين، بكرة، بعد بكرة. حاليا البدء ما صار سهل. حاليا البدء الحمد لله صار تلقائي. كيف يعني صار تلقائي؟ اليوم أنا فقت فعلا بدأت إني أكتب أفكار السكريبت. هي أفكار السكريبت اللي عم صوره. امبارح الحمد لله كنت بجهز إن اليوم بدي أصور فيديوهين، هذا الفيديو الثاني، وهلا قبل ما أصور هذا الفيديو كنت عم صور فيديو. لكن هذا الإشي ما إجا لو كنت إني بال20 يوم كل يوم عم أقول إنه بدي أعمل 20 ساعة. هذا الاشي ما اجى لو ما اعطيت شوي اهمية للمكافأة. هذا الاشي ما اجى لو ما اني بدأت صغير. هذا الاشي ما اجى لو ما انه في ايام انا عملت فيها 3 وايام بعدها عملت فيها ربع ساعة باليوم. انت بنيت الاستمرارية، بالتالي انت رح تضل مستمر. ومو بس رح تضل مستمر على ساعتين باليوم، انت تلقائيا رح تصير تستمر 4 و6 و8. هنا فكرة مهمة، إن كنت أنت عم تبني عادة الاستمرارية على إنك تعمل محتوى يوتيوب، عادي جدا إنه تقعد يومين 3 4 و5 ما إنك تسعى لليوتيوب. يعني طبيعي جدا. اعتبرها نوع من الاستراحة، نوع هيك من الفصلة، نوع من تحليل الأيام الماضية، نوع من إنك تعيش أكثر مثلا واقعك اليومي، تقعد هيك أكثر مع أهلك أو مع عائلتك، عادي جدا. لكن المشكلة وين بتكون؟ في العقلية اللي بتصير إنه أنا وقفت يوم، أنا وقفت يومين، إذا خلص أنا ما فيني أستمر. لكن لابد من أخذ بعقلية أنه الانتكاسة شيء طبيعي، والانتكاسة أمر لابد منه. في نوعين من الأشخاص بعد ما ينتكس. أنا كنت النوع الأول، أنه بعد ما انتكس أقول أنه بعد ما استمريت هلأ وقفت يوم، الاستمرارية شبه مستحيلة. لكن العقلية الثانية اللي هي ممكن أنها تيجي عندك تلقائيا بعد ما تكون بنيت عادة الاستمرارية بعد 20 يوم، العقلية بتقول عادي جدا أني أترك 3 أيام. 3 أيام أنا ما عم أسعى لليوتيوب، عادي جدا. اليوم الرابع برجع ببدأ، وليس من الصفر، برجع ببدأ على ما أنا كنت عليه. هذا الاشي ما بصير غير لما تغير فكرك عن موضوع الانتكاسة. إنه الانتكاسة لا تعني البدء من الصفر، الانتكاسة لا تعني أني شخص سيء، الانتكاسة تعني إنه صارت أمور بحياتي خلتني إني وقف، وبعدها لازم إني أرجع أكمل الأمور يلي بدأت عليها.